السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات، لاباس عليكم؟ على خير؟ احوالكم مزيانه؟ جيتكم بهاد الطارطه هادي اللي شي حاجة simple، يعني جنواز كنت déjà درتها ودابا غير غنمونطق مع يعني غنمونطي قدامكم وصافي. يعني شي حاجة لي simple سهلة كاع لجميع المبتدئات. هنا قسمتها، غادي ندير السقوه. السقوه راه معروفه، السقوه الماء والسكر. كندير شويش ديال كندير واحد الخنيشه ديال la vanille. عندي هنايا la crème، عندي هنا la crème chantilly طلعتو. يعني كناخذ انا الساهل، يعني ما كنديرش شي حاجة صعيبه. صافي، دابا كان مونطي جناب، راه دايرة داك البلاستيك باش كتجي ساهله في التحياد. كندهن باش كيجي داك الجناب ديالها كيجيو مقادين، يعني ماشي الجناب يكونوا كلهم مقادين. كنعمل الشونتي، كنعمل بالوسط، يعني كنخدموا بابسط شي حويجه اللي عندنا ساهله. يعني انا خدمت هنا ما درت la spatule، نقدر ندير spatule، نقدر ندير معلقه، صافي. يعني خدمت بشي حاجة اللي متوفرة عندنا في البيت، شي حاجة سهله، يعني ماشي شي وحده اللي شنقول خبراء في ال pâtisserie ولا هذا. المهم كنعملوا داكشي كاي بيت وصافي، كنخدموا بالقدر المستطاع اللي عندنا وصافي. صافي، هنايا صابتها سقيتها. عندي هنا دايرة هنايا ال feuilletine مع الشوكولات، انايا مكرمة. صافي، كنفرتو مع الاوريو، دايرة اوريو هنايا بيمو، يعني بيمو ديال الاوريو دايرة. درت مع ال feuilletine شوية شوية، غادي نفرتو هكا، كنطقطقو بين يدي باش كتجي، باش ملي كتعض داك العضه، ملي كتعضها كتجي داك شي حاجة croquant لداخل. صافي، غادي نقطعو بيدي هكايا، غادي نعملو نصابو في الوسط، شي حاجة ساهله مهله لا يصعبها علينا. المهم البنات ما تنساونيش من les likes ومن les partages. البنات، ولاول مرة كيشاهد القناة ديالي كنقول له فضلا وليس امرا فعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالي، وكيكون شوية ديال التحفيز من عندكم. هذه سميتو الاخرانية الاخيرة كنصابها يعني قبل ما نحطها في ال moule كنسقيها. واصلا la pâte راه ما كاينش، ماشي شي la pâte يعني شوية تكون شاده راسها، يعني اصلا راه جات نيت جات فتية بزاف، هشيشه، كنقولوا هشيشه. صافي، كنسقوها، انا سقيتها مزيان. غادي نهزها وغادي نعملها حافظ يا ستار. صافي، انا حطيتها، كنعمل داك الشونتي اللي بقات، كنقاد الوجه ديالها. هنا الشونتي راه دايرة تا perlé مع la crème chantilly، دايرة تا perlé، جوج ديال الحكاك ديال perlé. هنا غادي ندير الكناش. عندنا هنايا جوج معالق ديال سنيده، عندي هنايا قهوة ديال سريعة ديال الذوبان، وجوج ديال ال flan، وعندي هنايا جوج ديال الوريقات ديال الجيلاتين. وبالنسبة للحلاوه، ما كان المهم اللي بغى يدير الحلاوة يكثرها، mais من الاحسن لان كاينه الحلاوة في حوايج اخرين، ما كاين لا شي. انا درت جوج معالق بارك عليا، انا بالنسبة لي درت جوج معالق، يعني راه جاتني حلوة نيت. صافي، كندير داك القهوة معلقه يعني sachet، وهذا ال flan. صافي، كندير نضيف له كاس ديال الماء. ما تنساوش. تنساونيش البنات من les likes وشوية ديال الدعم من عندكم. صافي كن mélanger هذا الخليط هذا، كنخدمو مزيان باش ما تبقاش ديك القهوة مكوره. ال flan حتى هو كنحاولوا حتى هو يعني كنخدمو مع ديك سنيده محجره شوية، مع انها هي حبيبات رقيقين غير مهم كيتخدم مزيان، ما كيبقاوش ديك الحبيبات مكورين. نعم كنمعسو مزيان بالمعلقه، خدموه مزيان. صافي غادي نضيف الماء. شوية بشوية وانا كنخدم. شوية بشوية وانا كنطلق هاد الخلطة هادي. صافي بركة، يعني تقريبا واحد هاد تقريبا درت شي نص لتر ديال الماء هنايا. وغادي نديرو يغلى فوق البوطه، تيغلى مزيان. كنشد داك الجيلاتين كنعصرو، كنكون déjà فزكتو، كنعصرو من داك الماء اللي فيه وكنعملو مع الخلطة. صافي ونخليه يذوب على خاطرو. صافي الحلوة ديالتي كنكون déjà مبيتها في ال congélateur، يعني كنخليها كتجمد مزيان. الكناش ديالي راه خليته تا برد شويش، يعني مكونش سخون كاع. وغادي نعملو نخوي على الحلوة ديالتنا اللي كتكون اكيد مجمده. صافي ها هي زوقت بريقات ديال الذهب، يعني انا بنتي كتحماق على هذيك الفريتات. خلاص وغير هكايا شوية ديال هذيك الوحدة ديال الاورو، ومن ناحية التزيين زينو كيف بغيتو. المهم نتمنى تكون حليوتنا عجباتكم، وما تنساونيش من les partages. لاول مرة كيشاهد القناة ديالي كنقول فضلا وليس امرا فعل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وتهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.